Chers élèves, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On va voir dans cette séance vidéo comment répondre aux quelques questions de l'unité 2 dans le cadre de la préparation à l'examen national, Inch'Allah. On va commencer par la première question. C'est donner les séquences d'ARN messager et peptidiques correspondantes au soit le brin transcrit, soit le brin non transcrit. الله يرضي عليكم هادي ردوا معايا البال بزاف في ليكزامان تلقاو سوا لو بغان ترانسكري سوا لو بغان نو ترانسكري. قبل ما نباشر في التمرين نبدا فيه نسطر عليهم، سوا نسطر على البغان ترانسكري سوا لو بغان نو ترانسكري. علاش؟ نوريكم علاش الاهميه تاع نسطر عليهم ونعرفهم مزيان، ندير عليهم ماركور. باغ اكزومبل هذا هو لو بغان ترانسكري وهذا هو لو بغان نو ترانسكري، شفتهم راه لي ميم لا ميم سيكونس نيكليوتيديك، ولكن il y a une différence في l'ARN messager. Regarde, par exemple, dans le brin transcrit, اش نديرو؟ تنديرو الكومبليمونتير ديال هذا. شنو هو الكومبليمونتير تاع ا؟ هو التي في لا دي ان، ولكن في l'ARN messager U لو راسي سي جي سي جي جي سي سي جي ا U. نكمل صافي الله يرضي عليكم. Alors, dans le deuxième cas تاع le brin non transcrit عندنا لايغين ميساجي كيدير، شوفوا راه سي لو ميم لا ميم سيكونس نيكليوتيديك. او il y a la différence، il y a une simple différence، سي كو في لاستيمين تولي عندنا لوراسيل. صافي هنا تتولي بلاصه هنا. صافي يلا باسو مانتونو على سيكونس بيبتيديك. هذه هي لا سيكونس دايغين ميساج، ردوا ليها البال الله يرضي عليكم. اش قلنا تنسطروا على لو بغان نو ترانسكري ولا لو بغان ترانسكري. باسو مانتونو à la séquence peptidique. Regardez la séquence peptidique تاع l'ARN messager. شنو هي هنا؟ tryptophane, l'arginine, الجليستين, l'arginine, tryptophane. UGG هي tryptophane, CGU هي l'arginine. هنا شوفوا l'arginine معاود 3 المرات. هذه ستا كاركتير ديالاش؟ سون كاركتيرستيك ديالاش؟ تاع لو كود جينيتيك، هذاك الجديول اللي تنعطيكم تاع ليكزاسيد اميني. اش قلنا شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو؟ من بيناتهم لا غودوندونس اللي هي التكرار، l'universalité اللي هي الكونية، يعني العالم كامل متفق عليه، والغودوندونس اللي هي التكرار هنا واضح وباين. مثلا لاغجينين شوف شحال عندهم من كودون، هاد التريبل هذا تيتسمى كودون، شحال عندهم من كودون؟ كتر من جوج، واحد جوج ثلاثة، دونك إلي غودوندون. باسو مانتونو على سيكونس بيبتيديك تاع لايغين ميساج يجيبغا نو ترانسكري. شوفو كي دايرة تريونين لالانين برولين لالانين لالانين. لاحظتوا ولا لا؟ كاينه لا ديفيرونس ياك؟ هذا راه بروتين وهذا راه بروتين واحد اخر. وهنا شوفوا معايا هنايا مثلا شحال كاين من اسيد اميني؟ كاينين 6، وهنا يلا عندنا 5. وي لا ديفيرونس هنا؟ هاد الاخرانيه مالها؟ يو جي ا ستان كودون ستوب. الا كان عندنا كودون ستوب تنستوبي وما تنكملوش ياك ولا لا؟ تنحبسو نو سونس كودون نو سونس. ولكن الاخوان هذا تيديروها التلامذ، الله يرضي عليكم لما ردوا معايا البال الله يجازيكم بخير، ما تنكتبوهاش هنا، تنحبسوا عند هذه اللي قبل منها، حيت اون فوا يوصلها الغيبوزون راه هي اصلا ما عندهاش واحد الترجمه ديالها، ما عندهاش واحد ليكيفالونس ديالها، ما عندهاش. تنحبسوا هي اصلا نص سونس ما كايناش، يعني تنجيو لهنا وتنخليو بلاصتها خاويه الله يرضي عليكم. صافي يلا اش قلنا؟ بغان ترانسكريب بغان نو ترانسكري، تنسطروا على هادو عاده تنكملوا الخدمه ديالنا. هذا كومبليمونتير ليه، هنا لو ميم تنبدلو غير تيب او. لقينا هاد كودون ستوب ما تنكتبوهاش في لا سيكونس بيبتيديك. باسون ان اوتر كيستيون. شنو هي؟ كومون ديتيرميني لو تيب دو ميوتاسيون. هادي ما تلقاوش كيلي لو تيب دو ميوتاسيون، ولكن تيقول لك كيلي لا غولاسيون جين كاركتير. شنو هي العلاقه صفه مورثه ولا شنو هي العلاقه بروتين صفه؟ هنا ضروري ما تكونوا عاطينكم واحد لا ميوتاسيون فاش في لو جين. هذيك الميوتاسيون ممكن نعرفها ممكن ما نعرفهاش. هذيك الميوتاسيون ممكن يقولوها لينا هما، ممكن ما تيقولوهاش لينا، حنا خصنا نجبدوها. في لوكا ملي ما تيقولوهاش لينا بحال هكا. هنا عندنا لي تريبلي، النيميرو تاع لي تريبلي، وعندنا لا لين نورمال ولا لين انورمال اللي هو لا لين ميوتون. هنا كيفاش تنجبد الميوتاسيون؟ تنهز قلم الرصاص ديالي وتنبدا سي مع سي، تنضربطهم سي مع سي، ا مع ا، سي مع سي،
سي مع سي، تي مع تي، جي مع جي، سي مع ا. اش هادشي؟ اش هاد العجب هذا؟ خاص السي تكون مع السي. هنا كاينه الميطاسيون. اول حاجه تتجي تتبادر للذهن ديالي شنو هي؟ سي اون ميطاسيون دو كوا؟ دو سبستيتيسيون، ياك؟ استبدال. ما تنزربش، الله يرضي عليكم الاخوان، ما تنزربش. راه كوقع لهم في 2019 الاغلبيه مشاو داروا استبدال، وهي راه ماشي استبدال. ما تنزربش الله يرضي عليكم. اش ندير؟ نشوف هاد التحتاني هذا في لالين ميطون، تنشوفو مع هنا اللي يعود يكون هو نفسه هنا. اش ندير؟ ك ا مع اش؟ مع تي. يعني ما معاوداش هنايا. هذا راه هادشي كله تنهضروا عليه غير ميطاسيون تاع واحد النيكليوتيد صافي. وتنكمل تنشوف تي واش كاينه اختها هنا ولا لا. تي مع تي، سي مع سي، الشيء الاخر كله نفسه. يعني هنا وتنرجع لهنا. ا هي فين كاين البروبليم، مبدلنا مع السي. تي كاينه ديالها، سي كاينه السي. كون ما لقيتش ا، كون لقيت كانت هنا او لقيتها هنايا، كنا غادي نقولوا هذه اللي ما كايناش. ولكن هذه كاينه، وهذه اللي خدات بلاصه السي ديالها. هنا سي اون ميطاسيون دو كوا؟ de par substitution du nucléotide C par le nucléotide A au niveau du triplénucléotidique numéro هذا 279 du brin transcrit du gène responsable de la synthèse. لكم هذا انا هنايا المهم عندي هو نشوف لو تيب دو ميطاسيون شتو هو هذا. يلا باسو مانتونو لواحد لو تيب اخر تاع الميطاسيون. عقلوا لي الله يرضي عليكم كيفاش نمشيو. طق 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 تنوصلوا السي تنشوفوها مع هذيك اللي تحتها. لا ما لقيناها مختلفه ما تنزربوش حتى تنشوفوا واش كاينين لو ميم ولا كاين شي ديكالاج في لو كادر دو ليكتور. الا كان شي ديكالاج راه ماشي سبستيتيسيون. غنشوفوا لو كا ديال دوزيام كا هنا. ريغاردي ها هو عندنا لا ليل نورمال، وهو عندنا لا ليل ميطون. غنبداو نفس الطريقه. سي مع سي، تي مع تي، تي مع تي، بقاو غادي صافي. هنا كلشي لي ميم. تنجيو حتى للجي هنا، الجي مع تي. اول حاجه تتجيك عاوتاني دماغك شنو هي؟ سبستيتيسيون. ولكن ما تنزربش. اش ندير؟ تنشوف عاوتاني تي واش كاين هنا ولا لا. نهز شي ستيلو اخر ولا شي حنت الورقه راه غادي نديوها معانا. خربش فيها كيما عجبك، ماشي تنعني خربش فيها ضرب على الكتب. خدم فيها كيما عجبك، ماركور وسطر وكلشي. ها تي كاينه نفسها هنا مع تي، والجي كاينه هنا، و ا كاينه هنا، و تي كاينه هنا. واش هادي غادي نقولوا سبستيتيسيون؟ شوفوا معايا مزيان. راه هنا بحال قلنا هاد الجي هادي اللي كانت الوسط حيدناها هي ولات تي مع تي، وجلنا هاد الجي لهنا، وجلنا هنا، وجلنا تي هنا، وجلنا تي هنا. هنا راه عطاوها باينه واحد شويه ياك ولا لا؟ عطاو ناقصه واحد تي هنا، ورغم ذلك الناس تقولبوا فيها. ولكن حنا في لوكا كون ما عطاوهاش كنا نخدموا بهاد الطريقه، كنا غادي نعرفوا تيب دو ميطاسيون. هنا جي طارت ما بقاتش، تتسمى ميطاسيون دو ديليسيون ولا بالعربيه الضياع. ميطاسيون باغ ديليسيون دو نيكليوتيد جي au niveau du triplet nucléotidique numéro 374 du gène BRCA1. صافي الله يرضي عليكم. Passons maintenant à la relation protéine-caractère. هنا تيقولك شنو هي العلاقه ما بين البروتين كاركتير. كيفاش تبين عليها، كيفاش تبروفيها، كيفاش نبرهنوا عليها. تنقولوا شوفوا مثلا بروتين اكس نورمال تكون عندنا سوجي افينوتيب نورمال او بيان سان، يعني ما مريض ما والو، سليم. ولا تيقولوا لنا وتعطيونا واحد البروتين كي انورمال. اش نقولوا لهم؟ شوفوا راه ملي تكون عندنا بروتين اكس مثلا انورمال، اكس هو لو نو ديالو سي اف تي ار، غتعطيونا الاسماء. السوجي كيدير الفينوتيب ديالو انورمال ولا اتان دو مالادي صافي. هادي هي لا ريلاسيون بروتين كاركتير. تو شونجمون دو لا بروتين كوندوي ا ان شونجمون او نيفو دو كاركتير. اي تغير في البروتين يقودنا الى تغير ولا يؤدي الى تغير على مستوى الصفه. لوريجين جينيتيك دو لا مالادي او بيان لا ريلاسيون جين كاركتير. اغلبيه تعطيونا كي لي لوريجين جينيتيك تاع المالادي ولا تاع لانومالي ولا لا ريلاسيون جين كاركتير. هنا فين خاصني نربط بين ثلاثه الحوايج: لو جين
مورثة لا بروتيين والصفة الكاركتير. اش نقولو mutation par deletion du triplé nucléotidique AAA. مثلا هنا راه عطاونا الميتاسيون. نيميرو 58 هنا راني قلت المشكل كاين في لو جين. اش ندرج عليه synthèse de la protéine CFTR anormale. احنا دزت البروتيين تندوز هاك الساعه نيشان فين الكاركتير. apparition de la maladie du mucoviscidose. لا مالادي هنا هي الكاركتير هي الصفه. ضروري تندوز من الجين المورثه باش فين فين ذكرت هنا المورثه ذكرتها في الميتاسيون باش توضح الامور مزيان. نعطيكم ان اوتر اكزومبل. ها هو هنا مثلا نقولوا mutation par substitution du C par A au niveau du triplet nucléotidique numéro 279 du bras transcrit du gène responsable de la synthèse de gluconase. أنا ذكرت لو جين غندوز للبروتين. apparition d'un codon stop et arrêt de la traduction باقينا في الجين. synthèse d'une séquence peptidique incomplète ما كاملاش. هندز دابا لا بروتين هانتوما ها لو جين ها لا غير ميساج. apparition d'un codon stop et arrêt de la traduction. synthèse d'une séquence peptidique incomplète. enzyme non fonctionnelle. Enfin protéine non fonctionnelle. apparition de quoi? De la maladie du diabète de type MODY 2. هذا هو لو كاركتير. ديما تنبدا بلو جين تندوز لا بروتين عادة نخدمها بالكاركتير. هاد لا كيستيون الوليدات راه عليها 1 بوان لا 1.5 1.25. الله يرضي عليكم كونوا ذكيين غير واحد شويه ان شاء الله. نتوما تبارك الله راه هادشي راه ما يبانش قدام الذكاء ديالكم وهادشي راه ساهل. يعني هادشي راه شي لعبه مسليه كاع. وفينا هي الميطاسيون دغيا غتزربوا عليها ان شاء الله. واللي يوفقكم ويا ربي تسهل عليكم والله يجيب تيسير ان شاء الله وتفرحونا. على السيونس بروشين. بون كوراج والله يعاونكم والله يسر لكم. يلا السلام عليكم.